وتدبري وتمسكي وتعهدي، ولتغمري بالأيدي الأوقات، ولتقرئي بتمهل وتذكري مد الرسول وخيرة الأسوات. أو صحبتي كنتم معينا طيبا، كنتم بظني صفوة الصحبات، كنتم بظني صفوة الصحبات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبيباتي ومحباتي من قناة سفيرة السعادة. النهاردة الفيديو إن شاء الله بإذن الله هيمس قلبك فعلا. بالله عليك حبيبتي، عايزاكي تسمعي الحلقة دي فعلا وتفضي ذهنك كده وتسمعيها بقلبك. هنحط ايدينا في الحلقة دي على مشكلة كبيرة أوي بتواجهنا. كتير بنحس ان احنا مشتتين. طب ليه انا مش قادرة اقرب من ربنا؟ هو انا ليه مش قادرة كده يعني احس ان انا ليا روتين كده بين العبادات اليومية غير الصلاة وغير الحاجات اللي انا بعملها عادة كده. انا عايزة ابقى فعلا ملتزمة وقلبي حاضر وقلبي دايما خاشع وقريب من ربنا. فين العيب وفين المشكلة؟ هنعرفها. هنتكلم النهاردة عن مفسدات القلب. 5 حاجات من مفسدات القلب ذكرهم ابن القيم، هنشرحهم وهنربطهم بالواقع اللي احنا عايشين فيه، وهنربطهم ونشرحهم بحياتنا اللي احنا عايشينها اليومين دول، وليه فعلا ال5 حاجات دول بيفسدوا قلبك وبيفسدوا عليكي كل علاقة بربنا، وكل لحظات دعاء بتبقى عايزة تكوني خاشعة فيها. كل لحظة بتبقي نفسك تبقي قريبة وعندك يقين وعندك دعاء صادق وعندك قلب خاشع، بس انت مش قادرة تستحضري الحاجات دي بسبب ان فعلا في فساد في قلبك. ان شاء الله نستحضر نية ان احنا بنصلح قلبنا قبل رمضان، بنصلح قلبنا قربة لله عز وجل. فعلا بناخد بالاسباب، بنجتهد والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. يلا بينا على الحلقة. اللهم صلي وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما تنسيش تدعميني بلايك كرما منك كالعادة، واعملي شير للحلقة عشان غيرك يستفاد، ده ضروري جدا. واكيد لو عجبتك القناة اكيد هتشتركي من غير ما اقولك. يلا بينا. وعلشان اوضح لك اكتر يعني ايه مفسدات القلب، كتير بتحسي انك مخنوقة من غير سبب، بتحسي قلبك تقيل، بتقومي تصلي وانت متثاقلة، تيجي تقولي الاذكار تحسي انك ملكيش نفس وبتغصبي نفسك. كل ما تحسي انك عايزة تقربي لربنا، لا بتحسي انك بتبعدي اكتر وحاجات بتبعدك. بنحس كتير بالحاجات دي وكلنا بنمر بيها، بس الغلط ان احنا نستمر وما نكونش عارفين حقيقة اللي احنا فيه وما ندورش على علاج للي بيحصل ده. النهاردة بقى عشان كده هنتكلم عن مفسدات القلب ال5 اللي ذكرها الإمام ابن القيم. حاجات بتحصل في حياتنا كل يوم، على فكرة انت هتستغربي بل ممكن تتصدمي ان الحاجات دي اصلا باستمرار في حياتك ومش متخيلة انها فعلا بتفسد قلبك وتحسسك بخمول من ناحية العبادة، وبتكوني فيما يسمى بالغفلة. مفسدات القلب يعني احنا بنقع في حاجة اسمها الغفلة او البعد عن الله عز وجل. لما نفهم كويس ونشتغل على اصلاح الامور دي هنحس بتغيير جدا في ايماننا وفي عقيدتنا وفي علاقتنا بربنا. ان شاء الله حبيبة قلب الحلقة دي هتبقى يعني حل المشكلة كبيرة قوي قوي وقع فيها، اللي هو تقعدي تسألي حاولت اقرب ومش قادرة، حاولت التزم بالصلاة ومش قادرة، كل المشاكل دي والاذكار اللي بتحسي انها تقيلة عليكي. اول حاجة بقى يا بنات من مفسدات القلب هتستغربي: كثرة المخالطة. يعني ايه كثرة المخالطة؟ الناس اللي بنتعامل معاهم بشكل يومي بيأثروا على حياتنا النفسية وحياتنا الإيمانية، سواء كان بشكل إيجابي أو بشكل سلبي. كتر الكلام والاحتكاك المبالغ فيه بالناس، خاصة لو الناس والعلاقات دي مش بتضيف لك أي قيمة في حياتك، هتدخلي في دوامة الغفلة والكسل الروحي والإيماني. يلا نخرج نشتري، يلا مش عارفة نروح فين، أنا جايلك النهاردة، يلا نروح مش عارفة نروح لمين. المشاوير اللي على الفاضي والمليان والزيارات اللي على الفاضي والمليان، هتلاقي نفسك بتضيعي وقت طويل في الجلسات الفارغة، في القيل والقال. هتدخل في حياتك غيبة ونميمة من غير ما تحسي، كذب، كل الحاجات اللي بتستدعي كتر المخالطة. عارفة اقولك برضه يا بنات من المخالطة ايه، بس هربطها بالواقع المعاصر اللي احنا عايشين فيه: السوشيال ميديا. السوشيال ميديا مخالطة ولكن مش على أرض الواقع، بالعالم الافتراضي. ده بيبعدنا عن التركيز في حياتنا الحقيقية اللي اتخلقنا من أجلها،
اللي هي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. طول اليوم في دوامة عايزة أقابل دي، فلانة جايالي، أنا رايحة لفلانة، مكالمات تليفونية، شات، جروبات مع بعض. الحاجات دي بتشغلك عن الهدف الحقيقي. أنا أي نعم في مثلا ممكن ناس يعملوا جروبات صحبة صالحة، جروبات إنهم يقربوا من بعض ويعينوا بعض على الذكر وعلى الطاعة، ولكن مع الوقت هتلاقي في حاجات كتير قوي بتضيعك عن الهدف الحقيقي اللي حتى من أجله الجروب جه. علشان كده ما تحاوليش تختلطي كتير، اختلطي بالمعقول، اختلطي حتى لو اختلطي يبقى صلة رحم. ابعدي عن مجالس اللهو، عن مجالس الغيبة والنميمة، لأن كل ده بيضعف إيمانك. حددي علاقاتك، مش كل حد في حياتك لازم يكون ليه نفس المساحة. حاولي تختاري صحبة صالحة فعلا تقربك من ربنا وتدعمك. مهم جدا حبيبة قلبي انك تخصصي وقت لنفسك، للعزلة، العزلة عن بيتك وعن ولادك نفسهم اللي معاكي في نفس البيت. فاكرين يا بنات لما دايما اتكلم معاكم انك لازم يكون وقت مخصص ليكي لنفسك؟ ده حقيقة. القعدة مع النفس والعزلة بتخليكي تفكري، تحسبي نفسك، تقربي من ربنا، تتأملي، تراجعي حساباتك مع نفسك. مهم قوي قوي انك تنسلتي وتنسحبي من المجتمع الكبير، ثم من المجتمع الصغير اللي انت عايشة فيه مع في بيتك نفسه مع ولادك. القعدة مع نفسك ولو نص ساعة في اليوم مهم جدا جدا. زي ما قلتلك قللي الجلسات الغير مفيدة، الزيارات الغير مفيدة اللي على بطال، الخروجات اللي على بطال الغير مفيدة. انا مش بقولك مش تخرجي خالص، مش بقولك ما تقعديش مع ناس خالص، بس ما يكونش حياتك كل يوم تخلصي شغل البيت وهوبا تلبسي وتطلعي، هوبا ناس جايلك النهارده. بصي فين انتي، فين حياتك الإيمانية، فين استيعابك انك تقعدي كده أذكارك تقولها بهدوء، مش بتصلي بسرعة عشان خارجة وانا بره يلا نصلي، عايزين مكان بسرعة نصلي. انا زايرة ناس في الصلاة فين عشان اصلي بسرعة. تخيلي يعني انت عايزة يعني تقنعيني ان الصلاة اللي هتصليها بره في زيارة معينة او بره وانت خارجة زي الصلاة اللي بتصليها في بيتك؟ اقسم بالله لا ثم لا ثم لا. واكتر حاجة بتنرفزني لما بكون خارجة او رايحة او جاية، الله رجعت البيت عايزة اركز بقى في الصلاة، فاهمة؟ اي نعم بتصلي الفرض بيسقط عنك، ولكن ما بيكونش بنفس الخشوع، ما بيكونش بنفس الاستعداد النفسي. واذكار الصلاة بتقولها بهدوء بعد ما تخلصي، والاذكار وتدعي وانت ساجدة. لو بتبقي عايزة تخلصي عارفة زي ما يكون انت في حاجة تانية بتعمليها، خروجة، فسحة، ناس، زيارة، او حتى لو ناس عندك على فكرة بسرعة ما اصلي عشان الحق اكمل الضيافة والحق اقعد مع الناس. الحياة مش كده. ممكن يبقى مرة في الأسبوع، مرة كل شوية، ولكن لو كل يوم كثرة المخالطة هتفسد فعلا قلبك. تعالي بقى على نتكلم على السبب التاني من مفسدات القلوب، التمني بدون عمل. التمني بدون عمل يعني ايه التمني بدون عمل يا بنات؟ ساعات بنحلم كتير، نفسي ابقى احسن، مش عارفة ايه، في حد في كذا في الاذكار، نفسي اختم القرآن، نفسي ابقى كذا، نفسي يم علي، مش عارفة الحاجات بقى اللي بتبقى عندك طموح، نفسي نفسي نفسي، اللي هي الاماني الفارغة بدون اي سعي، مجرد وهم، مجرد خطط، مجرد كلام على ورق وما بتنفذهوش. ده بيخلينا نشعر بالاحباط مع الوقت، لاننا بنفضل واقفين مكاننا. طب ايه الحل؟ ابدأي، ما تتكلميش كتير، خلي أفعالك صوتها أعلى من كلامك. حتى ولو خطوة أو صغيرة هتبدأي بيها، المهم تتحركي من صندوق الأماني الفارغة. اتحركي من اللي هو عايزة، نفسي، نفسي أكون قريبة من ربنا، نفسي أبقى زي الناس الملتزمين، نفسي ألتزم في الحجاب اللي هو الشرعي، نفسي ألبس لبس محتشم، نفسي ما بقتش أحط كذا وأنا خارجة، نفسي معليش صوتي، نفسي. لا، ابدأي في التنفيذ، اكتبي أهداف واضحة، حددي هدفك فعلا، وحطي خطة زمنية. أنا الأسبوع ده هبدأ الحاجات اللي أنا نفسي فيها، مش هعملها مرة واحدة، خير العمل أدومه وإنقل. هبدأ بحاجة واحدة، واستعيني بالله فعلا، وادعي ربنا اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك دايما. والله يا بنات ما في حاجة إلا بعون ربنا وبتوفيق ربنا، وإنك تسأليه إن هو يعينك وإن هو يوفقك.
يعني اوعي تعتمدي، يعني ما نعتمد على نفسه زل يعني، او على عقله ضل. يعني انا مش هعتمد ان انا بقى هعمل وعقدت، لا انا بقيت عندي عزيمة. ده مهم جدا، ولكن قبل كل ده انت عارفة انك مش هتتحركي خطوة غير بعون الله عز وجل، وانك تطلبي من ربنا التوفيق والسداد والهداية. اللهم اهدني وسددني وثبتني. تعالوا بقى نيجي على رقم 3 من مفسدات القلب: التعلق بغير الله. يعني ايه يا بنات التعلق بغير الله؟ كلنا عندنا امال وعندنا طموحات وعندنا حاجات، بس لو كانت كل حياتنا وكل اهدافنا وكل توجهاتنا دنيا دنيا دنيا، هنا هتبقى المشكلة. التعلق الشديد بأي شيء غير الله عز وجل بيخلي الإنسان دايما في حالة خوف وقلق نفسي، علشان ده دايما هيخليكي خايفة تفقدي الحاجة دي، حاسة سعادتك في الحاجات دي، وحاسة كل سعيك وكل أهدافك وكل توجهاتك وقلبك كله رايح ناحية الدنيا. علشان كده خلي كل حاجة في حياتك باعتدال، ما تخليش حاجة تسيطر على قلبك، ولا حب زوج يبقى هو أنا لو مات أنا هموت، ولا حب يعني أي حاجة في حياتك، عشان يوم ما تروح منك ما تفقديش يعني إيمانك أو عقيدتك أو إيمانك بالقضاء والقدر، علشان يساعدك إنك تبقي دايما عارفة انت فين وواقفة فين، أنا فين وواقفة فين، ومكاني ايه في الدنيا وأنا قدري ايه في الدنيا. ما تخليش أي حاجة تسيطر على قلبك غير فعلا حب الله عز وجل وحب الرسول صلى الله عليه وسلم وطاعة الله وطاعة رسوله. دايما ازرعي في قلبك التوكل على الله، فكري ان كل حاجة في حياتك دي مؤقتة، والله عز وجل هو لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. خلي دي عقيدتك، وكل حاجة ما تأمنيش لحاجة ولا تأمني لحاجة دنيوية، ولا تأمني البشر ولا تأمني يعني انا ممكن فلان ده يتقلب عليا بكره بعده، انا يعني مش عشان ما تصدمش، عشان ما افضلش دايره وبلف في دايره الدنيا بس، وافضل اخد صدمات واقوم من صدمه اطلع من صدمه اطلع. عارفه انت فاهمه الموضوع ده هيأثر على علاقتك بربنا فعلا. عشان كده اشغلي علاقتك واشغلي أفكارك وتوجهاتك وطموحاتك، ازاي تزودي عبادتك، ازاي تقربي لربنا أكتر. لو خليتي هو ده شغلك الوحيد الدائم، صدقيني هتلاقي الدنيا بتجيلك كده بتجري عليكي والله. كل لما تقربي أكتر لربنا وتزهدي في الدنيا هتلاقي الدنيا هي اللي بتجري عليكي. كل لما تجري على الدنيا ولا هتلاقي علاقة إيمانية صحيحة ولا الدنيا هتجيلك على فكرة. بعد كده يا بنات هتستغربوا من رقم 4 من مفسدات القلب: كثرة الطعام. أيوة، الأكل الكتير على فكرة بيلهي عن العبادة، ويعني شهوة الطعام الزايدة بيعمل غفلة. بص يا حبايبي، الأكل متعة، ولكن لما يبقى عادة وزايد عن اللزوم بيخلي الجسم تقيل والقلب غافل. كثرة الطعام بتسبب الكسل والخمول وقلة التركيز، بتبعدنا عن العبادة والطاعة بطريقة انت مش تتخيليها على فكرة. دايما هتحسي جسمك مشغول بالهضم ومشغول بالتنفس ومشغول عايزة اكل. شهوة الأكل وهوى الأكل لازم تحطي مكانه هوى الأذكار وهوى العبادة. ما يبقاش يومك كله بفكر عايزة اكل، عايزين نحلي، عايزين ناكل، نعمل أكل ايه، نجيب ايه، نعمل ايه تاني. عارفة اللي هو الانشغال بالأكل من مفسدات القلب. الحل لازم يبقى فيه أكل باعتدال، مش لازم تشبعي بنسبة 100%. جربي يا حبيبة قلبي ان احنا نوقف الأكل قبل ما نوصل لمرحلة التخمة، خاصة ان احنا داخلين على رمضان، والموضوع ده هيبقى مهم واتكلمت عليه في الفيديو اللي فات. لما نيجي نفطر في رمضان ما تاكليش للآخر عشان تقدري تصلي وما تتكسليش عن العبادة، وما يبقاش عندك تخمة انك مش قادرة تقومي تصلي. جربي انك يعني تبقي ملتزمة فعلا بصيام الاثنين والخميس. ده هيعودك انك تتحكمي في الجوع باقي الاسبوع على فكرة. غير ان هم طبعا ثوابهم وفضلهم الكبير، وغير ان يعني عارفين العلماء بقى الغرب اثبتوا ان اصلا صيام اليومين في الاسبوع دول من طول الشهر لما تصومي اثنين وخميس بينقي الدم من حاجات، من خلايا سرطانية من الدم، من حاجات، والخلايا السرطانية بتقل في الجسم، حاجات كتيرة قوي لها فوائد يعني. طيب ايه تاني يا ام علياء؟ كثرة النوم. والله يا بنات كتر النوم
فعلا من مفسدات القلب. وده حله ايه؟ انك تعتدلي في النوم. يعني النوم القليل هيخليكي برضو مش مركزة وطول اليوم مفرهدة ومش قادرة تركزي في العبادات، وجسمك مش قادر يعبد ربنا. لا، لازم تنامي كويس، وفي نفس الوقت ما تناميش كتير، النوم اللي بيعمل غفلة وبخليكي يعني نص اليوم او اكتر ونايمة. فالمفروض الوقت ده تبقي مشغولة بالعبادة او بشيء هادف او نافع يبعدك عن الغفلة. فالخمس حاجات اللي انا قلتهم خلال الحلقة يا بنات ركزي فيهم كويس وابدأي عالجيهم، خاصة اول واحدة اتكلمت عليها معظم الستات بيعانوا منها. صدقيني لو عالجتي الحاجات دي هتلاقي ايمانك بيزيد، علاقتك بربنا بتكون قوية، قلبك بقى صالح لاستقبال الإيمانيات والروحانيات في شهر رمضان وفي غير رمضان. لغاية كده انتهت حلقة النهاردة من قناة سفيرة السعادة أم علياء. أتمنى حبيبة قلبي تكوني استفدتي معايا. ما تنسيش تدعميني بلايك كعادتك، واشتركي في القناة لو عجبتك، واعملي شير لغيرك، ده مهم جدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحبكم في الله.